بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dans cette vidéo, on va voir comment faire le tri dans un tableau. Le classement qui va classer le tableau. Le tableau par exemple le قدامنا غادي نكلاسيو par exemple selon deux clés. بمعنى غادي نكلاسيو premièrement على le pays ومن بعد نكلاسيو على la ville. ونقدروا نكلاسيو sur trois clés. مثلا par pays, par département, par ville. نشرح لكم مثلا لو كان غنتريتي اليوم. عندي البي وعندي لا فيل وعندي الشيفر دافير اون كيلو اورو يعني اون 1000 اورو. ماروك كازا 924 000 اورو ايتترا. بغيت نتري ليا لو طابلو يعني تريي سا في دير كلاسي بار اوردر الفابيتيك مثلا ولا نيميريك كرواسون ولا دي كرواسون على حسب الشوا ديالي. مي بغيتو انا في لا بروميير كلي يتريي على لو بي يعني غيبدا لي مثلا كلي كرواسون بيان سور يسبق ليا فرنسا اي ايطالي دونك عاد ام A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Donc voilà, F, 1, I, عاد M. و la même chose بالنسبة لي فيل يسبق ليا بار اوردر الفابيتيك ولكن نرد البال فيما يخص لا فرنسا دونك غادي تكون عندي باري وعندي ليون. دونك يسبق ليا انا درت لي مثلا كرواسون ليون عاد باري كرواسون يعني اسوندون طالعة ال عاد بعدها بي. وبالنسبه للمغرب عندي كازا وعندي الجديده دونك يسبق ليا بيان سور كازا عاد الجديده. وايطالي بيان سور غادي تكون غير بوحدها ماشي مشكل. دونك كومونسون لو تابي غادي نسيليكسيوني لو طابلو اولا غنكون لي كيرسور لداخل لو طابلو ونجي لو مينو ديسبوزيسيون. جو رابيل توجور ردوا البال فين كنخدم انا كنخدم دابا في ديسبوزيسيون ونكليكي على هاد لو تري ونقول له فوالا كاينه بروميير كلي دوزيام كلي تروازيام كلي. كيقول لي هنا واش بغيتي تري على بروميير كولون يعني لو بي نقول له اياه. لو تيب سي لو تيب تكست اللي كان مثلا فيه نيميريك ولا هذا تختار انا على حسب اللي عندي ونقول له كرواسون. ما ننساش كرواسون صافي دير ا بي سي دي سي دي او اف جي اتش. دونك دوزيام كولون لا ميم شوز نقول له دوزيام كولون تري ليا سولون لو تكست كونتين دي تكست. دونك نخلي تكست نقول له كرواسون اولا دي كرواسون نديرو دي كرواسون. رد البال هنا درناها كرواسون هنا درناها دي كرواسون يبدا لي هنا من الصغير للكبير وهنا من الكبير للصغير. ردوا البال بالنسبه للفيل من الكبير للصغير دي كرواسون ونقول له اوكي. وعندي لا بوسيبيتي نزيد اتروازيام كليك دونك سي با لا بين. وهنا رد البال كيقول لك لين دون تيت كيهضر على هاد لا بروميير لين سي لا لين دي زون تيت ديال هاد لي كولون بحال مثلا ماروك فرنسا ايطالي. لونتيت ديالها هي بي بالنسبه لكازا باري ايتترا سي لا فيل. دونك هاد لا لين سون لي لين دي زونتيت ديال هاد لي كولون كاملين. دونك نقول له اييه باش ما يدخلهاش في لو تري. الا خليتيها قلتي ليه نو يسحب بي تاهي ستان بي بحال مثلا الجيري تونيزي وبالتالي غيدخلوا تاهو في لو تري. دونك نقول له لا سيتي لين دونطري نقول له نو با تريي هو غيفهمها. نقول له اوكي ريغاردي دونك فرانس ايطالي ماروك دونك اف اي عاد ام دونك سي بيان. دابا بالنسبه لا فيل رد معايا بالنسبه لغير هاد لي لين كتلاحظ معايا بالنسبه لفرنسا باري عاد ليون لان باري كبر من ليون بالنسبه لا لتر بي اللي بلو غروند كو لا لتر ال بالنسبه لو تري ولا لو كلاسمون. لان ما تنساش قلنا لي دي كرواسون على لا فيل. دونك ماغاديش نشوف انا بي ال نقول عاوتاني هي بي ما بدلهاش ليا خصها تكون هنايا ولا لا اولا او خصها تكون هي الاولى اولا سي هي تكون هي الاولى حيت سي او نو نشوف انا بار كاتيجوري. هنا بالنسبه لفرنسا سالينا معها. نشوف دابا الايطالي حيت كاينه بوحدها ماشي مشكل. بالنسبه للماروك لا ميم شوز غادي نلاحظ بان سبق ليا الاو على السي. دونك الجيده هي الاولى كي بريم على الكازابلانكا فيما يخص لو تري لان درت لي دي كرواسون من الكبير للصغير. Donc voilà, je vous remercie pour votre attention et à la prochaine vidéo Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.